السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نحاول نشرح لكم فيه واحد البروجي اللي خدمناه انا وصحابي اللي كنشكرهم. المهم الخوت غادي باش بلا ما نطول عليكم غادي ندخلوا نيشان في الشرح ديال هذا البروجي كيهم صحاب التقنيه صحاب لي تكنيسيان كذا. المهم نشوفوا البروجي ديالنا. المهم الخوت هنا عندنا لا باتري اللي غادي يكونوا كيشارجيوه هاد لي بانو سولير. ها هو هنا عندنا واحد السويفر، هنا واحد السويفر سولير. المهم غادي نشوفوا كيفاش كيخدم، غادي كلشي غادي ناليمونطيوه. المهم هاد لي بانو سولير هادو كياليمونطي لنا هاد لا باتري الي دان سيركوي تشارج. المهم هنا عندنا انتيريبتور باش ما يبقاش كلشي خدام ديما، درنا انتيريبتور هنايا. غادي ندوزو لهنايا كاين واحد لاردوينو، ها هو كاين معاه واحد الار اف اي دي ديال لاكارت. ها هي كنتحكموا فيها بهاد جوج ديال لي كارت هادي وهادي. غادي نشوفوا غادي نخدموها لكم. وغادي كاين هنايا يعني فين كابلينا هاد السيركوي ديالنا. كاين هنا واحد البازر، ها هو كحل اللي غادي تشوفوا، ها هو بازر. غادي ندوزو دابا لداخل عندنا دي لومب اللي غادي يكونوا كيتشعلوا بهاد الريموت كونترولر. هما دي لومب في كاع هاد البيوتا كما كتشوفوا. ها هما هنا عندنا برا عندنا داك ليزيكليراج اوتوماتيك، ها هو انا ديال هاد ال تي ار هادي. هاد ال تي ار هادي المهم ملي كيكون الظلام كيشعلوا هادو. كاين هنايا واحد الموتور، هاد الموتور هذا ديناه من ليكتور سي دي. قطعنا هاد الموتور، قطعنا هاد لونغروناج ديالو وجبنا هاد الباب هادي ديالنا هنايا. درنا واحد لاكليسيير هنايا. المهم غادي ندوزو دابا نكابليو ناليمونطيو كلشي ونشوفو كيفاش كيخدم هادشي. المهم الخوت هنايا غادي ناليمونطيو هادشي بهاد لانتيريبتور هذا اللي وريتكم قبيله. هانتوما هنايا عندنا واحد سويفر سولي، ها هو داير له الضو، ها هو حابس هنايا كما كتشوفوا، ها هو حابس. غادي نحيد مي غادي يمشي له الضو غادي يبقى يقلب على الضو. غادي نحيد هادشي من هنايا، هانتوما غادي يبقى يدور كيقلب على الضو. اون فوا يجي الضو ها هو غادي يحبس سويفر سولي فين ما كانت الشمس غادي يتبعها. هانتوما غادي يبقى يدور غير يلقى الشمس يوقف. هانتوما يلقى الشمس يوقف. هانتوما فوالا. المهم دابا نشوفوا لي سيستم الاخرين. دابا كاين عندنا هنايا واحد لاردوينو كما وريتكم. غادي ناليمونطي دابا، غادي ناليمونطي هاد لاردوينو فوالا. غادي ناليمونطي كما قلت لكم كيتحل الباب، كتحل بهاد لاكارت هادي بهاد ار اف اي دي هادي فوالا. هنا غادي نحلو الباب، ها هي الباب ديالنا. غادي ندوز لاكارت غادي تحل الباب. هانتوما ها هي تحلات، غادي تبقى ان سيغتان طون وغادي تعاود تبلع وتشعل هاد اللامبه هادي. نعاودو العمليه من جديد. ها هي غادي تحل الباب يبقى ان سيغتان طون يدخل بنادم، غادي تبلع وتشعل هاد اللامبه هادي فوالا. دابا اجيونا الا بغى شي واحد مثلا عنده كارت اخرى فيها كود اخر، مثلا نسيبوزيو هذه هي كارت اخرى فيها ان كود اخر. غادي ندوزوها نشوفوا شنو غادي يصرا. هانتوما كما كتشوفوا هاد البازر هذا دايرينو هنايا بحال سينيال دالارم، يعني بحال سينيال دالارم غادي يبقى يصوني وغادي يشعلوا هادو كاملين. المهم الخوت دابا غادي ندوزو ليكليراج فوالا. اول حاجه ليكليراج ديال برا، ليكليراج ديال برا كما قلت لكم غادي يكون الظلام غادي يشعلو فوالا. كاين هاد الادار هادي هي اللي كتشوف، هي اللي كديتيكتي لا لوميير. الوغ غادي ندير عليها الظلام بيدي هكا مثلا، ها هما غادي يشعلو الضوء فوالا. غادي يجي الضوء مثلا، هانتوما الضوء غادي يطفى، غادي يجي الظلام غادي يشعلو كاملين فوالا. دابا اراونا ليكليراج ديال الداخل، قلنا غادي نشعلوهم بهاد الريموت كونترولر. هانتوما الواحد، هانتوما غادي نتكي غادي تشعل هاد اللامبه. بغيت نطفيها عاوتاني نوطا غادي تطفى، عاوتاني بغيت نشعل هاد اللامبه ها هي، عاوتاني نوطا تطفى، نوطا تشعل نوطا تطفى، عاوتاني نفشي الاخرين هانتوما هادي عاوتاني تطفى. بغيت نشعلهم كاملين ها هما يشعلوا كاملين، بغيت نطفيهم كاملين هانتوما يطفاو كاملين. مثلا كنت في هاد البيت وبغيت نطفي هاد اللامبه بلا ما نمشي حتى لهاد البيت، يسويفي بهاد لا تيليكوموند نوطا على الزيرو يطفاو كلشي، نوطا على اوكي يشعلوا كلشي، نوطا على واحد
تشعل هذه نوطي عليها تطفيها، ها انت تطفي هذه تطفي هذه، المهم هكا. المهم هذا هو البرانسيب ديال هاد يعني هاد البروجي. المهم الخوت الا احتاجيتو اي حاجه، مثلا هاد الحيوطه هادو اللي كيبانو لكم هنا، هذا راه غير بابي كارطوني درناه في 4 لصقناه وعطانا هذا الشكل هذا، يعني قاصح بزاف، يعني ما يقدرش يطيح كاع. هذا الشيء غير بالكارطون، هانتوما كما كتشوفوا داك الشيء يعني هذا الصح نايض. المهم اي حاجه بغيتوها غادي نقولها لكم. يسوفي تصيفطوا لي ميساج لي سيركوي اي حاجه راه تلقاو المهم في لا ديسكريبسيون. واي حاجه احتاجيتو مثلا لي كومبوزون اللي احتاجينا في شي سيركوي شي سيستم، مثلا الناس ديال الباك وكذا اللي عندهم هاد الشعبه تا هما غادي يكونوا محتاجين يعني يديروا شي بروجي. الناس ديال البي اف او بروجي فان ديتويد تا هما. المهم الا بغيتو ديروا شي حاجه باغي يعني نقدر نعاونكم فيها، يسيفي يعني تصيفطوا لي ميساج. وشكرا لكم بزاف، كنشكر الدراري اللي عاونونا في هذا اللي كانوا مشاركين معايا في هذا البروجي هذا، اللي هما طيب والسكور الزعيمي وهشام برمضان وستيف الخليفي وكاع الاساتذه الاخرين. المهم الخوت شكرا لكم بزاف ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.